السلام عليكم المتتبعات ديالي العزاز، المتتبعين ديالي الغاليين. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير، اللي داخل الوطن وخارج ارض الوطن ودول العرب بصفة عامة، وخوتنا الجزائر حنا خاوه خاوه. وتحياتي للناس اللي كيتابعوني كاملين. نتمنى من الله سبحانه الا هو طلعوا هذه القناة بفضلكم، بفضل الله سبحانه الا هو وفضلكم. بغيتكم تطلعوا هذه القناة، الله يجازيكم بخير، الله يجعلها في ميزانات حسناتكم. جيت نشارك معكم هذا النهار التحضيرات ديال العيد، وغادي نعطي للبنات المبتدئات واحد النصيحة. ماشي غادي تبقاو حتى غادي يبقى نهار بنهارو ولا يومين ولا 3 ايام. شتي انا كنبدا التحضيرات ديال العيد منين كيدوز العيد الصغير، وانا كنشري شي حاجة ونحطها، ونشري شي حاجة ونحطها، ونوجد شي حاجة ونحطها. يلا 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 فاش كيجي العيد كيلقاني حيات بزاف ديال الحويجات. ودابا جيت نوريكم داكشي اللي كنحط، كنخبعو، كنشري وكنخبع. واخا يتقاضى لي كنشري حاجة اخرى، وداكشي اللي كنشري ما كنقيسوش. وانا معروف عليا الطحين والزيت ديما يكون بزايد في الدار. والمهم هادشي كنوجه النصيحة للمبتدئات باش يكونوا منظمين حياتهم، يبقاو يوجدوا حتى العيالات اللي ما كيوجدوش على اتساع الحال. المهم شي حاجة وفرتيها ديري بها شي حاجة وحطيها، ديري بها شي حاجة وحطيها. فاش كتجي المناسبة ديال العيد ولا ديال رمضان ولا كتلقاك حطيتي شي حاجة اللي غادي تخفف عليكم شي شوية، عليك وعلى الزوج ديالك شي شوية. دابا هانتوما هاد التحضيرات راه كنت قلت لكم من شحال هادي وانا كنوجد. هانتوما هادو خلاص راكم عارفين. المهم غير بغيت نشارك معكم، كل واحد خيرو في دارو. هذا اتاي راه كان شحال هادي مشري، هادي سنيده كانت مشريه من شحال هادي، هذا الرز كان مشري من شحال هادي، هادي القرعة ديال ال confiture هانتوما المشماش كانت من شحال هادي حتى هي، بغيتو تشوفوا الطريق. هادي السفه ديال الشعرية حتى هي راه كانت شحال هادي. بغيت المهم النصيحة للبنيات وصافي. هادو كانوا حتى هما شحال هادو، جبناهم من واحد السيد واحد الصديق حتى هو شريناهم من عنده مع عاد الحانوت ديال الاواني. وبغينا هانتوما هادي الباله، هادي الشيته حاشاكم ديال الشطاب، هادي نيت الشيته ديال الباله هانتوما كما راكم عارفين. هادي الشوايه، هذا الموس نيت كيمشي معاها هانتوما تبارك الله ما شاء الله. الشوايه ما شريتهاش شحال هادي، عاد شريتها. هادي واحد la sauce ديري به اللي بغيتي، بيتزا سباكيتي كلشي، مطيشه. المهم هي هذا مكان. ها نتوما هذا الكمون، حيت ها نتوما التبزيره راني طحنتها. هذه الشاونيه، هذا سكينجبير، هذا القزبور اليابس الجزر عندي، هذا الكمون كنجيبو حتى للدار وكنقيه وكنمسحو وعاد كنطحنو. ها هو الكمون كنجيبو للدار حتى كندوزلو الزيف وكنقيه حبه بحبه عاد كنطحنو عندي. وهادو راه مجهدين على هذا اللي عندي. نتوما هذا الكمون، هذه الزبدة هانتوما حتى هي شريتها شحال هادي كانت عندي، كنت كنوجد. هانتوما كنقول كنوجد الا حييت راه غادي ناكلوه وانا ناكلوه مت راه غادي يحتاجوهم اللي حيين عادي. هذه شبكة جبتها اليوم من السوق الاسبوعي، هذا البانيو جبتو اليوم من السوق الاسبوعي، اخرى عندي. ولكن هذا الطون وجيت نشري الذرة ولقيت غير الطواسيل الكبار، وانا ما كنستهلكش الكبار بزاف حتى نمشي عند بابا الشو. هذا الزبيب هانتوما، هذا القرقاع، اللوز اللي ما شريتش راكم شفتوا البارح جاني اللوز. هذا ما كان. والخضره اليوم غالية يا المتتبعين، دايرة القرون. التبزيره هي هذه، ها نتوما راني شاركتها معكم. الكمون هو هذا. المهم كل واحد خيره في دارو، غير كان زعما. ها نتوما كيلو د البرقوق جبتو هو هذا، نيت ها الزبيب ها البرقوق. جبت هاد ثلاث الحانوت، جبت هاد ثلاثة د القراعي د المناضه هادو. كيحلو عندنا حنا الحوانت في العشية د العيد، كيحلو نهار ثاني عيد. المهم غير باش ندوزو غدا ان شاء الله الا بقينا بالحياة. ها حنا ايوا ما عرفتيش بنتي الوقت الجايبه هي حنا ما نطمعوش في شي حاجة اللي ماشي ديالتنا. هذا خلاص ديال المواعن، راكم عارفين حتى هو كنحطو secours. ايه كنحطو secours. نتوما هادو خلاص ديال الشعير ديال الفاخر. ها نتوما هادي الخمارات بويض، هادو الخمارات بويض. دوك هادو الميكات ديال الثلاجة، هانتوما جوج بواكين. هادي سباكيتي، هانتوما هادي القراده حتى هي شريتها واخا عندي، هانتوما زوينة عجبتني وشريتها، شريتها ب 900 ريال. نتوما زوينة. هذا ما كان. دابا غادي ندوزو باش نوريكم شنو شراو الدراري، شنو شرات راه. اي بسم الله. هذا ال dessert، هذا التفاح، هانتوما. نديروهم هنا. نديروهم هنا اللي قالت رباب. يا سكراتي. ما بنتيش، ايه ما بنتيش انت، غير البارح راكي بنتي. هانتوما هذا التفاح، هانتوما ما شريتش، خصني تنهبط. معكم غير البارح. سمحوا لها سكرتها، راه باقت بكري، راها كحلة وشعرها ما مشوطش. نتوما هذا التفاح ال dessert، هانتوما كل واحد خير وخضرو، غير المهم التحضيرات ديال العيد وصافي. هذا ال banane. هو. هانتوما. هو. هذا هو ال dessert. سيري جيبي واحد ال sachet فوق هذا البيت اللي شعلتو. اصلا. هانتوما هذه السقاطه ديالها، حيت الدور وتقول لك عطيوني حلو شي حاجة كبيرة ولا شي حاجة. هانتوما هذه ديال حسنه خلاص. هذه هذه السقاطه ديالها ومازال عامرة. هانتوما هذه ديال حسنه، هادو ديالها. هذه السقاطه مازال العود واحد المجرعه. هادشي دابا باش ما كتاكلش كتبقى كي هذا ضعيفة. هذا الماء خلاص، ما خلاص. هادشي ما كاين، هادشي ما كاين، هذا ما كان. هادشي واحد هذه الباكيه ديال الخميره نسيتها، كاينه واحدة اخرى ما حطيتهاش، جوج هذا ديال هذا. المهم انا قلت لكم البنات راه كنشري وكنحط، راه ماشي كنشري نهار بنهار، راه من العيد الصغير وانا كنبقى كل خطره كنشري شي حاجة. زعما هذه نصيحة من عندي، نصيحة من وزارة الصحة. نتمنى يا البنات الله يجزي ديالي، نتمنى من الله سبحانه الا هو تعاونوني في هذه القناة، الله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم. سكتي يا رباب. انا دابا غندوز للحوايج نوريكم الحويجات. نتوما هذه البيجامه باش غادي تعيد رباب الصباح. اييه. هي هذه. بتعرفوني يا سكرتي انا. سمعوا واش كتقول. الشلوح هذه قالت لكم باش تعرفوها يا سكراتها راه ديال الشلوح هذه. بس ها نتوما هذه باش غتعيد الصباح. الصباح. حسنه غادي تعيد بهادي. الصباح. الصباح ان شاء الله الا بقينا بالحياه. إلا بقينا في بهادي. الحياة. جاتها فنه. جاتها زوينه، اللوين جاها زوين. تاعنا. جاتك تانتي زوينه. هانتوما هادو باش غيعيدوا الصباح. اييه. ها هما. هادو باش نعيدو. ان شاء الله. ان شاء الله الى حيانا الى الله. حيانا الله. الى حيانا الله. انا ما شريت والو يا البنات والله العلي العظيم، حيت راه نتوما كتشوفوا الدراري راه تبارك الله ما شاء الله كلشي بغا. شريت غير شي حاجة قليله وصافي. هادي الصنداله ديال حسنه، هما شرات هاد الصنداله هادو. هادي نتوما. صندالة. هي الله اكبر على قوة الله ورسوله النبي صلى الله عليه وسلم. هذه ديال حسنه. هادي ديال حسنة باش تلبسها مع البيجامة. لا ماشي مع البيجامه، هذه كسوه اللي شرات حسنه. اللي تلبس معاها. هانتوما. هذه شرات هاد الكسوة هذه. هذه زوينة هانتوما. هادي زوينة بزاف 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 بزاف. هادو اللي شراو البنات كاملين اللي زعما اللي هذا. هادي كسوه ديال حسنه فنه زوينة، داكشي اللي بغات. انا ما منين كيشريو شي حاجة اللي بغاو ما كيهمنيش الامر ديالهم. هادو اللي غتلبس تحتها. هادو. هادو. هانتوما ديال حسنه. هانتوما هذا ديالها pantalon ديالها ديال حسنه. ديال مع الكسوة ديالها هما هادو. هذه هي ال sachet ديال حسنه تردو فيها هكاك. نبداو باش نبداو. نبداو بالحوايج. نبداو بالحوايج. حوايج. هذا زين الدين. هانتوما. دير شوفوا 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 رامو. هذا زين الدين زوين. هذا ال body هذا غزال. زوين هذا ال body. هذا ما كان. ماشي زوين. ششرة حتى قال لي امي راه خاصني شي حاجة تتديها لمول الحوايج. السروال اللي شرا. السروال اللي شرا تبارك الله. السروال هذا. السروال تبارك الله. هذا الشيء اللي شرا زين الدين. هادو هما زين الدين. طاحت واحد التفاحة. طاحت واحد التفاحة. يلا المتتبعين شكرا لكم، عطيوني les likes وال partage. هانتوما هادو ديال زين الدين، هادو اللي شرا زين الدين، شرا ال body والسروال. غادي ندوزو عند رباب. فينا هي؟ ها هما ديال رباب. ها هما ديال رباب تبارك الله. شوفوا شوفوا شوفوا. هذا راه pantacourt. pantacourt. شوفوا واش ما عرفتو زوين ولا لا. زوين ولا لا. قولوا لها واش زوين ولا لا. هانتوما هادي صوفيطمه ديالو. صوفيطمه ديالو صافو. هادو هما ديال رباب. ها الصنداله ديال رباب ها هي حتى هي بحال حسنه. هانتوما هاد رباب، اللبسه د رباب هي هادي. اي والبيجامات غير يعيدوا بهم الصباح. يعيدوا بهم الصباح، ولكن هادو هاد الحوايج اللي هنا ديال رباب. ال sachet اللي في ال sachet لا. غير البيجامه. هانتوما هذا الكولون ديالي اللي غنلبس مع الجلابه في اللون ديال النيت. هذا الجلابه، هذا الصفيطمه ديالو هي هادي. هذا ديال السروال. الجلابه هي هادي. ها هي. الجلابه جبتها من الخياط. عجبناها. الثوب اللي جابت لي بنتي ها هو هذا. الخياطة اللي درت له اللون في اللون. درت له. ودرت له هاد الزواق هادو من الجناب. ايوا ودرت له هاد الخياطة هادي، هانتوما كتشوفوا، هانتوما والعقيدات، هانتوما داكشي اللي. هاني رجعت معكم المتتبعين من جديد باش نكمل معكم نيت الفيديو في خطره. ال gâteau، la commande ديال الكاطو هو هذا. بلاص الزيت او الخرقوم، قبيلة وريتكم الطبزيره وما وريتكمش الخرقوم عاد، حيت قلت لكم انا راني كنوجد من العيد الصغير اللي كنوجد ان شاء الله العيد الكبير. راني قلت لكم هذا خلاص الزيتون جبتو غير ربعه ربعه. المهم هذا ما كان. هذا الحليب وجدته نيت باش يكون في الثلاجة. هذا خلاص العصيرين، هذا الحليب، هذا الزيتون خلاص الا بغيت شي بيتزا ولا شي حاجه. هذا ال cornichon نتوما، وهذا الكاطو. خلاص جيت نشارك معكم الحلوة باش ديال العيد. هذه الحلوة هذه ديال الكوك نتوما، ما عرفتش باش مديوها عاوتاني من غير الكوك. المهم هذه هي هاد الطاسه هذه. خلاص هادو باش غادي نفطر حيت راني صايمه ان شاء الله. الله يتقبل منا ومنكم. نتوما اللي غنحطو الفطور، ها نتوما هذه ديال الفطور ديال الصيام ماشي الفطور ديال العيد. هي هنايا هذه الحلوة. المهم الحلوة البسيطه، حنا ناس بساطة. المهم ها نتوما هذا صابلي، ها نتوما بهذا اللون هذا، هذا ال commande هذا اللي ها هو والفقاس. كاين حتى الفقاس هنايا، كاينين هاد الهليلات اللي هي سميتو الهلال. هانتوما كاين الفقاس. المهم هنايا ثلاثة التشكيلات زويون. ال commande عاد وصلنا ال commande ديال الحلوة. هذا ما كان. هذا cadeau خلاص، هذا داكشي باش ما عرفتش باش مديول حيت ما كومونديتوش. Cadeau من عندهم. هذا ما كان. هذا عاوتاني هانتوما كتشوفوا هاد البلاطو غزال فيه كلشي. نتوما هاد البلاطو نتوما فيه الكعبه، فيه المهم كلشي كلشي. هانتوما هاد البلاطو راه غني عن التعريف، راه عارفينو كلشي. هانتوما كلشي عارفينو. هانتوما سميتو زوين، كلشي فيه مخلط. المهم نتمنى هذا الشيء اللي وجدنا التحضيرات ديالنا ينالوا اعجابكم، وحنا غير ناس بساطة. والله يجازيكم بخير. طرطقوا هذا الفيديو ب les likes وبال partage، وتحياتي لكم. اليوم كما قلت لكم السوق ديالنا الاسبوعي، ما شاركتش معكم الخضره، ما شاركتش معكم بزاف. قلت لكم الخضرة راه دايرة القرون. وهانتوما ايوا يلا هانتوما حتى نساليو الفيديو. تحياتي لكم. صايمه، الله يتقبل لينا وليكم. نصبت الغدا حتى العشية باش نعجن، باش يبقى لي الخبز الغدا ما نوضش بكري نعجن. المهم جيت شاركت معكم هذا الشيء وقلت لكم اليوم الخضرة دايرة القرون، دايرة القرون ديال بصح. ديال بصح. بغاو يقارنوها مع الحولي. يا الله، شكرا لكم على المتابعة وعلى الناس اللي كيتابعوني في هذه القناه. وكنقول لكم هذا النهار عرفه، كاينين الناس اللي دايرين الجوم كلهم صايمين، وكل واحد شنو كيتمنى. كنتمناو الهلا يعطينا ما يضرنا، وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. عند الله تلتقي الخصوم، عند الله تلتقي الخصوم، لا سمح لا غفران. اللي قال لنا يجيو نتصالحوا قلوبنا، يا ربي يا ربي في هاد العواشر، يا ربي في هاد النهار عرفه تاخذ فيه الحق لا تبطيه. يا ربي كنعيط لك، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. وسمحوا لي المتتبعين، شكرا شكرا لكم. على les likes ديالكم وعلى ال partage. الله يجازيكم بخير وشكرا بزاف.